دابا غادي ندوزو نشرحو ان شاء الله les immobilisations. شنو هما les immobilisations؟ Les immobilisations هما les achats اللي كنشريو ولكن كيبقاو عندنا اكثر من عام. Donc كاينين achats consommés, la classe 6, les charges, ce sont des charges, كيتسماو des charges. وكاين la classe 2 في ال plan comptable اللي هي les immobilisations. غادي نشوفوهم. نمشيو structure, plan comptable, ونديرو classe 2. Donc la classe 2 هي compte d'actifs immobilisés. Donc نمشيو معاه دقه دقه باش نقدروا نشرحوه. Voilà, كاينين les immobilisations en non-valeur, les immobilisations 21. Les immobilisations en non-valeur هما بحال مثلا les frais de constitution. يعني الا كريتي الشركه ديالك، الفاكتوره اللي غيعطيك ال comptable اللي صوب لك الشركه غادي تسيزيها في immobilisation، غتامورتيها على 3 سنين ولا 4 سنين. هادشي غتعرفوه من بعد كيفاش كيدوز. ما كتكونش charge، هي ماشي prestation de service اللي دار لك، لا، frais de constitution كيعتبروا القانون immobilisation. Donc هنا في les immobilisations corporelles ou incorporelles، نشوفوا ال corporelles هي ال 23. ال corporel بزاف باش كنخدمو. Donc tout ce qui est 23، هادو كاملين corporels. الا لاحظتوا معايا هنا ال bâtiment، هادي construction bâtiment, terrain nu ما مبنيش، terrain، كاين هنا construction، كاين outillage, matériel, matériel, outillage, installation technique. مثلا installation technique شنو كندخلو فيها؟ كندخلو فيها شي installation درناها، matériel، شي matériel شريناه. ندوزو ال matériel de transport، مثلا matériel de transport الا شرينا شي طوموبيل. كاين mobilier de bureau. Mobilier de bureau هو اي حاجه mobilier، يعني الكرسي، ال bureau، ال placard, les tiroirs، كاع هادشي كيتسمى mobilier de bureau. Matériel de bureau لا، matériel de bureau بحال مثلا التلفازه ديال البيرو، بحال مثلا la machine à café، فهمتي؟ Matériel informatique. Matériel informatique كندخلو فيه اي حاجه، l'ordinateur ات، l'imprimante، scanner، كاع هاد les accessoires informatiques كندخلوهم في matériel informatique. Donc الا جينا نديرو la comptabilité, automatiquement كنستعملو هاد le code 2355. وهاد الشيء راه كتعرفو مع الوقت، راه كتعرفو مع الوقت. Donc هاد les immobilisations كيتستعملوا اي حاجه كتشريها وكدوز عندك في الشركه اكثر من عام. Donc مثلا شرينا واحد l'ordinateur غنضربو به 5 سنين، 10 سنين، كنديرو لي l'amortissement ديالو. حيت الا شرينا واحد la charge, la classe 6، الا شريناها العام ديالها كتموت لينا، كتدخل في ال CPC ال résultat, la classe 7 ناقص la classe 6 هي ال résultat. والعام الجاي الا بدينا كنبداو ب zéro في les charges. ولكن في la classe 2 لا، la classe 2 هي classe ديال ال bilan، هو actif immobilisé ديال ال bilan. Donc كتبقى معنا ديما، ولكن كندوزو l'amortissement ديالها اللي هي charge, la dotation d'amortissement، كل عام، كل عام كنقصوا القيمه ديالها. نعطيك مثال: شرينا واحد الطوموبيل ب 20 مليون، غنامورتيوها على 5 سنين. Donc العام الاول غنديرو 40 الف درهم اللي هي la charge, dotation d'amortissement، والعام الاخر غنديرو 40 الف درهم، والعام الاخر 40 الف درهم، والعام الاخر. فاش كتكمل 5 سنين كتولي ديك الطوموبيل كاينه عندنا في الشركه، كاينه، ولكن القيمه ديالها كتساوي zéro. داكشي علاش اغلبيه الشركات الطوموبيل كتفوت 5 سنين كيبيعها، كيشري وحده اخرى، فهمتي؟ باش ديما يحافظ على les charges ديالو. ماشي انت تخلي عندك مثلا طوموبيل، مخلي عندك طوموبيل وانت كتستعملها في التنقلات ديالك ولكن ما مستافدش من la charge ديالها. هذا هو الفرق. Donc les immobilisations هما هادو، la classe 2 كامله هي les immobilisations. ولكن هادو اللي وريتكم هما باش كنخدموا بزاف، حيت واخا تشوفوا ال plan comptable كبير وفيه بزاف، راه ما كنستعملوا هادشي كامل، كنستعملوا شويه منه. مع e-gestion تقدر تعلم من الدار.